اهلا وسهلا. كي دايرين اخوتي؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم كذلك بخير. عندنا واحد صانعه المحتوى، الصراحة كنتفرج فيها لان كدير فيديوهات بالشلحه، وراكم عارفين كدير فيديوهات بالشلحه وكتخلط شلحه مع العربيه. صوفيا، وحده سميتها صوفيا، كانت كتبيع داكشي ديال les produits cosmétiques، داكشي ما عنديش معاه. من الاخر داكشي كله تنقول للناس وياكم تاكلوا اللحسه، وياكم راها غير مرض. انا تنقولها لكم من عندي وسمعوها من عندي. فكتبيع داكشي ديال ما داك التخربيق، الله يسهل عليها، خدمت على راسها، دارت لاباس، هادي الله يسهل على كل واحد. ولكن اختي مؤخرا وقع لها شي مشكل مع شي خدامه كانت عندها. قالت لك خدامه جابتها من الامارات، ما عرفت من هنا الجنسيه، المهم خدامه وهادي. الله يسهل عليك، ان الله يحب ان يرى اثر نعمته على العباد. الله يسهل عليك اختي. ولكن اختي انت دايرة فيديو كتفسري للناس، عاد ناقش معك قضية الخدامه. دايرة فيديو اختي وكتفسري للناس وشاده الطريق وصايقه وكتصوري فيديو. هذا نداء للسلطات المغربيه. هاد السيدة صانعه محتوى عندها بزاف ديال المشاهدات وعندها قناة طالعه، راه دارت واحد الفيديو وهي صايقه، ما عرفتش شاده l'autoroute ولا ما عرفت شنو، المهم شاده الطريق وكتصور في فيديو، امها شاده لها الميكرو وهي جالسة هكا وشاده كتسوق وكدير فيديو. هادشي كيعاقب عليه القانون. كنتمنى ال message ديالنا يوصل. شوفي انت عزيز عليا المحتوى ديالك وعزيز عليا، ولكن اختي هادشي لا، لان كيتفرجوا فيك البنيتات، كيتفرجوا فيك كلشي غيولي يدير فيديو وهو سايق. وهاد القضية ولات عندنا حفاظا على سلامه الناس وحفاظا على السلامة ديالك انت وديال امك وهادي، فيجب محاسبه ديالك. خاصك اختي تحاسبي باش مرة اخرى ما ديريش فيديو وانت كتسوقي. الله شوفي تقولي السحور ولا داكشي اللي كتقولي على الخدامات وتقولي على الناس وداكشي، انا راه ما حاسداكش، راه تنقول لك انت عزيزه عليا، محتواك زوين، هادي كتعجبيني، courageuse وهادي. ولكن اختي باش تسوقي وغادا بديك السرعة وكتصوري فيديو، سمحي لي اختي، هنا كتعرضي حياة المواطنين للخطر والحياة ديالك وحياه امك وما عرفتش شكون اللي كان معكم في الطوموبيل. لا اختي، خاص تحاسبي على هادشي، خاصك تحاسبي على هادشي باش تكوني عبره للناس بزاف. صافي، خاصك تحاسبي. دابا غادي نناقشوا موضوع اللي درتي عليه الضجة وخرجتي كتغوتي. عندها شي خدامه ديك، شوفوني شوفوني، دابزت مع شي خدامه. حنا ما كنخرجوش حياتنا الخاصه، باش تكوني عارفه صوفيا، حنا ما كنخرجوش حياتنا الخاصه. حنا حياتنا الخاصة ما كنخرجوهاش. كون جينا نخرجوها غنطلعوا في ال tendance. حياتنا الخاصة ما كنخرجوهاش، ما كنعطيوش الصورة خايبة على بلادنا. وانتي مجوجه باماراتي ولا ما عرفت شنو، الله يسهل عليك، الله يوفقك، هادي مزيان اختي، الله يسهل عليك، ربي يرزقك. هادي خدامه مالكي معاها؟ امك تتنقز وكتقول لك راح يتحاسدها وكدير فيها شي شوفات، شي مصوره، ما عاد كنتي حطيتي شي ستوريات كتغوتي ولا شي باغا ديري ال buzz. من الاخر باغا ديري ال buzz، باغا ديري ال buzz. حنا ما كيهمناش شنو وقع لك مع خدامتك ولا مع داك الشيء. تديري فيديوهات ديالك ديال les vlogs ديالك، الله يسهل عليك، وطلعي. شوفي من الاخر هذاك الشيء كله buzz، buzz على buzz، سمعتي؟ ها buzz، باغا تطلعي وما حشمتيش ديري لنا فيديو انت صايقه، وما حشمتيش وما فكرتيش انك تقدري يخرج لك شي حد في الطريق، قدري صايقه ودايره فيديو. دابا دخلت عليك بالله وجه الله، واش تقدري ديريها في شي دولة اخرى؟ واش اختي، واش انتي ça va ولا كتفلي علينا؟ ولا انا اللي عارفه ممنوع استعمال الهاتف اثناء السياقه، وهذه راه تتصور فيديو وهي صايقه ومناشره الفيديو، تشاف تقريبا 150 الف مشاهده. غيشوفوها العيالات، غيوليو تا هما تشد ليها امها شي وحده الميكرو، صافي تولي عندنا الفوضى. لا الحبيبة ديالي، نطالب بمحاسبه هاد خيتي هادي باش تكون عبره لبزاف ديال الناس. انت صايقه اختي وجالسه دايرة فيديو، امك حتى هي حيت حسداتك. خدامه مسكينه هذيك كانت مسطيه، كانت مسحوره، كانت، الله يكون في العون، يكون في العون. لا ربي عطاك، رأفي بالناس، معليش. اش كتعاودي عليها ولا حقرتيها حيت خدامه؟ انا ما عارفه الجنسية ديالها، كتهضري عليها وتهضري بواحد الطريقة وامك تقول لك لا راه حاسداك. صافي تقطع معاك الرزق، عند تقطع مع الرزق ديالها معاك. صافي اختي، عطيها رزقها و bye bye. علاش ديري على فيديو ديري؟ ما فهمتش. كنعاود نقول لك، انا لا يهمني هذا الموضوع الخدامة وداك التخربيق، كيهمني موضوع السياقه اثناء الفيديو، اثناء السياقه. واش تي سايقه صاحبتي؟ وقفي وديري فيديو. وصايقه وشاده بيد وحده ومعاك امك، ايه ماما هي كتشوف فيا، عرفتي السحور، وغادا مكسيريا شاده الطريق على ما قلتي من مراكش لاكادير. انا هادشي اللي فهمت، شاده الطريقة صاحبتي وتتصوري في الفيديو امك ودايره بحال هكا حيت امك شاده لك الميكرو. انا بعدا تسليم حق الله، وهذا الفيديو كان طالب يوصل للسلطات. هذا الفيديو ديالك خديت مقطع منه، كنتمنى يوصل للسلطات. انا ما سبيتك ما عايرتك ما حتى حاجه، حنا خدمة ديالنا محاربة بحالك انت ديال هادشي اللي درتي. تسوقي اختي تعرضي حياة الناس للخطر، no. ما تجيش شي قمقومه ولا شي قمقوم يكتب لي انا حاسده، راه ما عندي علاش نحسدها، حيت هي اللي هضر عليها كتقول لك حاسداه حاسده. ديريش نحسدك حبيبتي، انا كاع ما نقدر نعيش. المهم خليني سكات خير، نسكت خير، صافي. الله يسهل عليك، حياتك الخاصة ما كتهمنيش، ولكن تصوغي وانت غاده بديك السرعة وتهضري وكتعاودي على قصة دي باش ديري ال buzz ومكثير يا صاحبتي. وعلم الله شكون اللي كانوا معاك في الطوموبيل، حيت امك اللور يعني معاك شي حد اخر قدام. تتعرضي حياتك وحياه اللي معاك وحياه الناس الاخرين الخطر. والليل صاحبتي كنا كنهار بالليل، صايقه بالليل وعافطه ودايره الفيديو كتهضري. هذه خصها vraiment تحاسب على هاد الفيديو اللي دارت، والله القسم، باش تكون عبره، ماشي اللي جاي بدا راه غتولي عندنا فوضى. عرفتي انا والله العظيم تفرجت فيديو ديالها، عرفتي الحميد تشوك، تنقول او هذه عافطه وهذا وصايقه. شي بزاف ديال الناس شافوا الموضوع وما شافوش شنو دايرة بانها صايقه ومورقه. نتمنى يوصلك هذا الفيديو وكنتمنى انك تحاسبي على داك الفيديو، ولا ما كنتيش ولا تخرجي باعتذار وتقولي بان ما خصكش تسوقي وان داكشي درتي غلط كبير. انا ما عارفاش، المهم فيديو بغيتو يوصل للسلطات وصافي. استودعكم الله والى اللقاء والى فيديو قادم ان شاء الله. غادي سميتها صوفيا شي حاجة تيتماتين شي حاجة هكا، راه معروفه، راه بنت اكادير. تفرجوا في الفيديو الاخر ديالها، واللي بغى مقطع راه خديته، باش ما تقولش لك لا راه كذبنا عليها ولا حكا ولا هادي. لا كنتي صايقه وتديري الفيديو والليل ودايره بحال هكا، امك دايرة لك الميكرو، تتعاودي نقصت حياتك وانت عافطه ما بين الطريق. واش دخلتي؟ قلتي دخلت اكادير، كنتي جاية من مراكش. المهم هذاك الشيء ممنوع. OK، السلام عليكم. j'aime j'aime ولا تخميمو، بارطاجيو فيديو، والى اللقاء.